هو ال cadeau. انا دابا جيت عند ماما نحلوه نشوفو. هما معايا البنات نصبغو نشوفو كيفاش غادي يجيني. وليناه ال cadeau الاخر مازال ما شفناهش. اش غندير هنايا؟ غندير بسطيله اول حاجه. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، مرحبا بكم في القناة ديالي. المهم اليوم ان شاء الله هو النهار ديال عيد ميلادي. اول حاجة غادي نبداوها واحد ال cadeau يلاه وصلني، غنحلو نشوف شنو هو من عند زماني، نحلو نشوف شنو جاب ليا. صراحة قليل فين كيجيب ليا كادويات، حيت ما كيعرفش الحوايج ولا داكشي اللي بغيت انايا. روايح ما نعرف. المهم نحلو نشوفو شنو داكشي، باينة ماشي ريحه. المهم راه شي حاجة كبيره، نشوفو شنو هي. قليل فين كيجيب لي الكادويات، قلت لكم اغلبية كيعطيني هو كيقول لي سيري خدي شنو بغيتي، يعني على ذوقك نتيا. المهم حيت ما كيعرفش ذوقي بزاف، انا هكا وهكا. المهم البنات نمشيو نشوفو نحلو نشوفو شنو. المهم قلت لكم غنحلو هذا ونشوفوا شنو هو. من بعد غادي نمشي عند ماما، تما غيوصلني واحد ال cadeau من عند اختي. المهم غنقول لها شكرا قبل ما نشوف شنو هو، غنقول لها شكرا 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 بزاف اختي، واخا بعيدة ما نسيتينيش. المهم نمشيو نشوفوا ال cadeau ان شاء الله، ونشوفوا هذا بعدا اللي هنايا نشوفوا شنو هو. ومهم خليكم معايا البنات وما تمشيو فين. ان شاء الله اليوم غنبدل اللون ديال شعري، غدا عاد عيد ميلادي ماشي اليوم، يعني مهم عيد ميلادي غدا. انا كان غادي نبدل اللون ديال شعري اليوم، والكادويات وصلوني اليوم. المهم وانتم معايا البنات غندير شعري انصبغو في الكحل. ومهم هانتوما معايا تشوفوا كيفاش غادي يجيني، وما تمشيو فينا البنات، خليكم معايا حتى الاخر ديال la vidéo ان شاء الله نشارك لكم اليوم وغدا، خليكم معايا. اجي اجي هنايا نشوفوا هادشي شنو هو. اجي اجي ابراهيم، اجي هنا نشوفوا السيمو شنو جاب لينا. اجي اجي باش تحل هادشي. انا هادو كيعجبني نطلع. كلشي قدام، جلسي هنا باش تلقى معاه من نهضر. هادي كنت شفتها شحال من مرة، كنت شفتها وقلت ليه بغيتها. انا نوريكم شنو هي، ولكن والله ما عرفت واش غادي يجيبها ليا هي باش نصور. وحق الله الصراحة كنت كنبغي نصور وكيخصني ضروري يكون هكايا النهار، وانا الصباح يلاه كان ندير شحال من حاجة ما كيجي يوصل الليل ما تيبقاش ليا فوقاش غنصور. فيها 3 الليل تيكون ظلام، كنبغي نصور ماكياج ما كنلقاش باش طلع ليا الدم، عقلتي نهار طلع ليا الدم حتى كنبدا نصور وكنحبس. المهم دابا الراجل هو اللي يدعمك يدعمك على الموهبة ديالك. ها هي ما عرفتش كيفاش كتخدم، ديريها في الاخر. يمشي. ايوا هذا تا هو شوف كي داير. والله الا زعما بلا هادي التصوير ما كيجيش زوين. خاصك ضروري تقابلي مع السرجم. زوينه، فيها هذه فاش اللي كتشد التليفون زعما ولا كاميرا ولا. المهم هاي، المهم دابا ها هو هذا حليناه، cadeau الاخر مازال ما شفناهش. ايوا دابا غنوض غنمشي عند ماما، غادي نشوف cadeau. ابراهيم شوف ال cadeau اللي صيفطات لينا طاطا مريم. نمشي نشوفوا ال cadeau اللي صيفطات ليا اختي، شوفوا كي داير ونصوروا لكم ان شاء الله. المهم البنات هذا هو ال cadeau، انا دابا جيت عند ماما كتندغ انت. المهم هذا هو ال cadeau، انا دابا جيت عند ماما نحلوه نشوفوا. راه باين صراحة هادو كانوا عجبوني، كانوا حمقوني، شفتهم في الفيسبوك وقلت ليها عجبوني. المهم وهي تصيفطوهم ليا دابا. اليوم راه قال ابراهيم، سمعتي شي من الفيديو ابراهيم؟ ها ابراهيم يقول عمر، ها هما هادي. سكوتش زوين، الحطه بريستيج زوينة، كيتصايبوا عند النجار هادو ياك عمر؟ شوف خشب زوينين. هادي السداده ديالها، وهادي بحالها نيت وهي كبيرة. كاينه هادي، هادو ديال الكيسان شم، حيت بلاطو ديال الدجاج. انا نوريك كيسان ديال البراد باش ما تفصص. هادي السداده ديالها غطيتها السداده. ديالها هاد الشكل هذا زوينة، كتجي في الحطه. كاينه هادي، لا ثلاثة، هذا بلاطو الصينية ديال اتاي زعما. كاينه هادي كبيرة حتى هي بحالهم، هاد البلاطو هذا تقدري ديري فيه هكا الحلوة هي ديال الزاج. وهذا البلاطو كيجي على الشكل هذا، نقوش الاصالة زوين، نسدو هكا كيجيو على هذا الشكل. كاين ثلاثة ديال هادو، الكبيرة الصغيرة وهذا البلاطو الكبير. ابراهيم مالك محيحه. هذا البلاطو ديالهم ديال الزاج. المهم ما نقدرش ندور، الا دورتو يبان وجهي. ها هو مراية في هادو من الجنب زوينين. دابا نصورهم انا، نحطو نصورو زوين غزال. هادو كيجيو فيه بحال هكا ديال الكيسان، هذا فين كيتحطوا الكيسان وبراد. شي يا ماما زوينين. ها هما هذه الصينية فيها هادو ديال علاش كيتحطوا الكيسان، وهذا ديال البراد، وهذا ديال هذه حتى هي كتحل، وهذه ديال هذا الشكل هذا باقين فيها وهذه حتى هي. المهم نقدروا نحطوا فيهم اي حاجة، كيجيو زوينين. وهذه ديال حتى هي بلاطو تقدروا تحطوا فيه حلوة ولا اي حاجة، المهم اي حاجة بغيتوها. زوين هادشي كامل ديال الخشب، هي الخشب والزاج. ابراهيم. المهم بسم الله البنات، اول حاجة غنبدا بها هنايا غندير بسطيله. اول حاجة درت هنايا البصله في الكوكوط هكا، درت البصله، غندير هنايا غير شوية، يعني غير ربع ديالها، حيت عندي الكوكوط صغيرة والدجاج يعني كبير. المهم غندير جوج ديال الفرارج كبار ما غيكفينيش. المهم غنطيب دابا هادشي هذا مع الدجاج. ملي غيطيب الدجاج غنحيدو يتسقطر، وغادي نزيد هاد البصله هادي تقريبا كيلو ديال البصله مشلضه، غادي نزيدها على هذيك القامة ونخليها طيب حتى هي. المهم درت هنايا معلقه صغيرة ديال الملحة، الملون اصفر الراس ديال المعلقة. من هنا وجدات لي ماما كلشي، عاد مشات مسكينه، انا اول مرة نصايبها ما عارفاش. معلقه صغيرة ديال الخرقوم بلدي، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه ونص ديال القرفه، معلقه صغيرة ونص ديال القرفه، وغندير معلقه صغيرة ديال السنيده، عندي هنايا الزعفران الحر. كتشوف ماما هاد الزعفران الحر نديرو غير نديرو بالماء ديالو ولا نصفيه؟ الزعفران واه صافي. ندير هنايا الزعفران الحر. المهم في هاد الزلافه هادي درت معاها ماما كاس ديال الماء وخلاتو يطلق غير شوية. المهم ها هو درتو هنايا. غادي ندير هنايا كاس ديال الزيت، هذا ديال العنبه، كاس ديال الزيت. وغادي نصايبو هكا مزيان بهاد القامة هادي. غادي نحكو يعني مزيان بهاد القامة، ندخلها فيه مزيان. باقي فيه الثلج. المهم هادي صايبتها، غادي نحطها هنايا. غنصايب هاد الاخرى هادي. المهم هاهي البنات البسطيله، هاهي البنات الكوكوط. راه درت الدجاج هكا، يعني حكيتو بديك القامة مزيان، وحكيتو بديك القامة مزيان، وهنا درتو هنايا ما زدت فيه لا ما لا والو حتى غادي تشحر مزيان. وعاد غادي نزيد عليها ماما شحال نزيدو د الماء فاش غتشحر، فاش غادي تقلى زعما تقلى شحال غنزيد الماء؟ لا زعما شحال يطرو ولا شحال، نص يطرو ديال الماء صافي. وغنسدو عليها حتى غادي يطيب الدجاج بهذاك الماء، وغنحلو. وهانتوما معايا البنات، هانتوما صراحة ريحه غزاله طالعه. اول مرة قد بسطيله صورتها فيديو باش نعقل. دابا الكوكوط ديالها كطيب. غادي ندوز دابا ان شاء الله باش نصبغ شعري. الصراحة ماما اللي كانت غتصاوب بسطيله، ولكن هي انا شوية قلت لها صافي خليني انا نصاوبها انت ارتاحي. وراتني كي ندير وصاوبتها. المهم غادي ندوز ان شاء الله نصبغ شعري، نصبغو في الكحل. المهم حتى الصيف عاوتاني ونرجعو نفتحو اللون عاوتاني ان شاء الله. المهم غنصبغو دابا ان شاء الله في الكحل ونشوفو كيفاش نبدل. صراحة انا دغيا كنمل، نبدل اللون شي شوية ونبدلو ال look. المهم هانتوما معايا البنات نصبغو تشوفو كيفاش غادي يجيني وما تشوفين، خليكم معايا. المهم البنات عندي هنايا 10 ديال البيضات، غادي نضربهم مزيان، عاد غادي نديرهم في المرقه اللي درت ديال الدجاج. المهم بعدا الدجاج راه طاب، يعني طاب كامل وحيدته، ها هو صوبته هنايا ماما، حيدت له العظومه كاملين، كيجي على هذا الشكل هذا كله كيجي مفتت. المهم درناه هنايا، وهذه هي المرقه ديال الدجاج، ها هي خليتها هنايا كتشرب، يعني غادي تلبن مزيان كي كتقول لي ماما. غتلبن مزيان. غنزيد عليها ديك 10 البيضات وغنبقى نخلط، يعني انا كندير وانا كنخلط، غنبقى بحال هكا البنات كنخلط في هاد ما غاديش نحبس التخلاط حتى غادي يطيب لينا هاد البيض هذا، وغادي تعقد لينا المرقه اولا هاد المرقه ديال الدجاج نيت هكا البنات. غنبقى دابا هنا راه درت 10 ديال البيضات، وغنبقى نخلط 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 ونوريكم في الاخر كيفاش غادي تولي حتى غادي تنشف لينا في مرة. ماما غنبقى نخلط هكا البيض حتى غادي نشف صافي، سمعتوها. غنبقى نخلط هكا حتى غتنشف ونرجع لكم ان شاء الله. نبقى شنو نحرك. درتي يا ماما؟ درت 2 معالق ديال الزبدة. اللوز هذا هذا اللوز سلقته. سلقت، فسختيه. سلقتيه، درتيه في الماء طايب وفسختيه في الماء طايب. وقليتيه. ها هو شنو زدتي فيها ماما؟ معلقه صغيرة، معلقه كبيرة ديال المزهر. لا ديال القرفه، معلقه كبيرة القرفه ومعلقة صغيرة المزهر. صافي وخلطتيه مزيان. دابا ولا بحال معجن بحال هكا شوية مهرمش. درت مهرمش. شحال درتي هنا اللوز؟ نص كيلو اللوز. نص كيلو اللوز. والدجاج ها هو. وصافي. هذيك الاخرى، هذاك البيض هذاك الشيء درتيه تسقطر باش كينشف، ياك ماما؟ باش كينشف مزيان. صافي دابا غادي نبداو نعمرو، ياك؟ الصباغه راني درت هادي اللي كتعجبني، ما قاصحاش على الشعر، يعني ما كدرش الزغبه. انا هادي باش هادي اللي كنصبغ بها ديما كتعجبني، وغير هكا شي 3 شهور هكاك صافي كيتحيد اللون. هذاك الشيء علاش كتعجبني، باش الا بغيت نبدل كنقدر نبدل. بالنسبة لانا بغيت نصبغ شعري يعني في الكحل، ولكن ما خديتش كحل، خديت بني غامق رقم 3، يعني هذا اللي خديت. ما بغيتش ناخذ كحل نيشان حيت غيعطيني واحد الكحل اللي ما غاديش يعجبني. المهم هذا عطاني كحل اللي عجبني، كحل زوين كيبان طبيعي. المهم هذه هي اللي كنستعمل، راه درتها لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، كنت صبغت بها نيت. المهم هذه هي اللي كتعجبني. بالنسبة للبسطيله البنات، راه صورت لكم فيديو فاش جمعات ماما البسطيله، ولكن فاش عمرات يعني ماما البسطيله، ولكن مشى ليا. المهم ماشي مشكل، المهم هو العمارة. وخليكم مع الفيديو البنات، خليكم مع العيد ميلاد وما تمشيو فين. قالوا اليوم، قالوا اليوم، اليوم ميلاده، وانت احلى من القمر وزياده. كل عام احلى وانت العمر واغلى. سمعونا صفقه وقولوا، تقولوا في يوم ميلاده، يلا كلنا نقول يلا. الليلة ميلاد حبيب الليلة، روحي لو قلبي حرج شهديله، وما عيني لو تريد انطيله، يلا يا دنيا افرح وغني له. الليلة طالعة فيك احلى من الكيكة، سمعونا صفقة وقولوا. اليوم لعيونك يجوك الناس، التعجيل وقل راسك، قلبي من صدري طلع لباسك، يلا طفي الشموع بنفاسك. كل سنة وانت طيب يا اغلى حبيب، سمعونا صفقة وقولوا في.